تقول له لا ظل نعاك عدله ولا ميته ولا ميته، وجرح قلبي يا جاسم. يما واللي ميته واللي ميته واللي ميته جهاز العرس يما، واللي ميته واللي ميته، وعزمت حبايبك من كل ثنية، عزمت حبايبك من كل ثنية. الله يعين قلبك يا المفارق وليد، الولد عزيز الظنا غالي والله، تتمنى يكبر قبال عينك وتعرس له الزوجة، تفرح بعرسه تفرح بوليداته، لكن ما يتم هذا الأمر. إنا لله وإنا إليه راجعون. اسمع هاي الوالدة المفجوعة، وتشم والده وتشم والد مفجوع. عدنا بوليد تقول له يوم على يوم سنين لميت، قاعدة يمه بالخيمة ممددة طول بطول ويا وليدها، تبعوا على صورة وليدك ابو علي، مو يعين قلبك بويا. يوم على يوم سنين لميت وكل يوم اقول انصار بالبيت. الله اكبر. ايش قد عندي امل وايش قد تمنيت، تاليها من دمك تحنيت. تقول له يا بعد رويحتي يا بعد شيبه شيبه، شمن بيك كان ريحة عذيبي. يا يما اذكر رباي ودرح ليبي، خذاك البين يا وصفه من ايديا. راح الولد يا شمعة بيتي يا ضيل بالعيون، يا بعد امكم فرد راح تروحون. القاسم وبصف الأكبر، الله أكبر. الفارق هضناها تصبر شلون يما يا يما، بطول الليل دمعة تجري. تقول له جهاز العرس يما حضرت انا حضرت، وكاروك لوليدك شريت. يا عرسك اش قد ناطرت، وقلت بيك الحسن ينترس بيته. للشباب هذا البيت تقول اثار الولد ما يفرح رباهم، نكبرهم يجي الموت وخذاهم. الله اكبر. وعيوننا تبقى وراهم فرد ساعة، ولن الولد معهم ماكوب ما عزته. يا ناس الولد ماكوب ما عزته. والله عزيز للشيب رتا بويا تدرون الولد للشيب رتا. انا وابني بويا فقدت ما صاوبني الدهر، وابني فقدت. خليك ويا هاي الام المفجوعة تقول المحنة راحت يا ابني وياك المحنة. انا كنت فراقك يا ريحت والله كنت. بعد شو السولف ويا الوالدة تقول له امك قبل سهرت ليالي، والطبع التعب يثمر يا غالي. زرعة زرعتها الوالدة ومتانية تقطفها
عريس اشوفك كان بالي وافرح قلت واخذ نوالي يما تانية عمر وطول الايام اصفن يا يما وارسم احلام واقف اصد لك بين الاعمام بين الحسين وبين العباس ها واقف واصد لك بين الاعمام ويقولون باكر عرس جسام هي كانت فرحت وظنتي هاي لاخر حياتي تعيش يما وياي بيدك تغمض ردت عيناي الله اكبر تقول له يما اريدك انا تمنيتك انت زاتوت بي مو انا اوديك للقبر يا يما بيدك تغمض ردت عيناي تعب العمر يلبيك رجواي اشتكيت وامر للباري وحسبي وطلع مقلوب كل ظن وحسبي يا جاسم جرحك بقلبي يما وحسبي الموت اهون ولا بعدك علي الموت اهون ولا بعدك علي بهاي الابيات طلبوها اخوي ابو علي كذلك هيثم ابو علي اخوي ابو علي ابو الشهيد علي البطبوطي يقرأ له هاي الابيات والشهيد له حق علينا ووليده وعزيز عده ومن البارحة هو قلبه موجرها وبهاي الايام شقول للولد ها تقول له رحت بويا وخذيت الروح وياك وانا مالي قلب علاوي ينساك يا العايش بروح صعب فرقاك يا البروح عايش ظل طرواك يا بروح الحنين وقلب صافي منهد فرقاك جفني عيب غافي علي بجفاك بويا ذوب الحزن وافي وافي بويا خلافك تراه البيت طافي بويا شلون تموت يا البعدك صغيرون اكف دمعي وهود عقبك شلون يا وليدي ترى فرقاك ما يهون فقدان شوفين بجفاك العيون تدري من يشتاق لأبو أمه وين يروح للصورة ابويا مشتاق لك ابويا اريد اشوفك اريد اسولف وياك شي قلنا يا صورتك ما فارقتني هو قاعد قبال صورته ويعاين عليه غيبتك والله ما ويتتني بويا يا الحملت هلبت خذتني روحي تريدك لا تردني هدمت حيلي من عفتني بويا تكبر حسبت ونصير صحبان رحت شلون بويا بيك دفان انا شلون تروح وتخليني حيران دمع فرقاك عالخد خلني اشان بعد شي يسولف ويا وليده يقول له هدومك بكنتورك بعدهن كل ساعة طلعهن ورد
ايش مشتاق لك احضنهن وشمهين. هاي من يروح له للقبر يقول له انا فوق القبر حطيت يديا، يسمعني قلت ويرد علي يا ابويا. صار هواي يا علاوة قاطع لي يشبيه، تجين النوب لو ما بيك جايه، بعد خربة العشرة وهاي هي انت رز قلب الهضم والضيم. انا بعداك ونسيت الضحكة والعباس، والله بعدك كبير الموت وانت صغير، بعدك وبد ما ترهم عليك المنية. مأجورين ان شاء الله.